فيه. شكلي حضيف زيت شوي تاني ولا بكفي هذول؟ والله لا والله شكلي رح ارجع اضيف شوي تانية زيت. عموري سخن الرز كمان. لك ايه مسخن رز وشش برك. ايه خلص ضل برا. ورجينا. ايوه هدول الرزات. هلا احذري شو انا عم فكر. الرز خليه برا. طلع الاشياء اللي ممكن نسكب فيها. ايه okay، اشياء ممكن نسكب فيها، اشياء ممكن نسكب فيها. يا والله العظيم حتى انه انا مو قدرانه اطخي. انتوا عم تصدقوا ولا ما عم؟ احس حالي انه امبارح عامله squat. ايه ايه واحد والله والله. okay حس يا الله، بس هذا كثير too much. نحط الكوسه هون. شو رايك؟ حلو. اه حلو حلو. مشان ها؟ شفت ثقيل؟ هو ثقيل كثير هذا الكوسه، خلينا نقول. okay. okay okay. هذول نفسهم طبعا الششبرك والرز. والرز. شو؟ مشكلة. في مشكلة هون. شو هي؟ هلا نحن رح نحط مرقة أكيد. رح نحط مرقة أكيد. هي هدول زبدتين مرقة. عم نطلعهم لليتون. ايه بنجهزهم. بس تجهيز. نحط الكوسة هون، المرقة. وين؟ خلص رجع. هي برجع. ايه خلص. مشان نكون اصلا هدول او خلص هون خلينا نحط الكوسة اثنين بهدول مع بعض، والمرقة هاي الزبدتين والصحون والزبادي اللي بده بقلب صحنه. اما هلا بالنسبة للششبرك، شو رايكم نحط بس الششبرك من دون الرز ولا لا؟ نحط الرزات اطيب معلم. لا حطيه. نحطهم اطيب، خلص هدول هن بس. والله بدنا شيء اسهل. الساعة صارت 5:30، يعني بدي رجعوا هذا. يعني هلا في اقل من ساعة. يعني هلا اقل من ساعة، 50 دقيقة، بدي 45 دقيقة. عمار شغل هلا ولا بعدين؟ شو وين؟ شغل هلا؟ شو تشغلي؟ شو برا؟ ولا شوي؟ الساعة 5 وبدنا 36. هدول نضاف. شكرا لي. مبين معقول عمر بس تكبر تصير هيك؟ يا تعال شوف لحق. تعال حالك. تعال لحق. عينك ما تشوف. كين ام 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 مثل مسلسل اكشن هندي. قوم قوم. هي عندي انا هلا خارج تخطيط. قوم جيب موبايلك اللي وقع على الارض، قوم. عن جد ولا شو وقع؟ انا هذا التوقيت بكرهه، يعني لا بتحسوا انه انتم لازم تسخنوا، لا بتحسوا انه انتم سلام يا سلام. خليهم. خليهم شوي ثانية. خليهم، حطي حطي. حطي يلا. حطي لي نعناع. حط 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 حط، رش رش رش، قوي قلبك قوي قلبك. ايه كمان شوي. كمان. قولوا كثير. قوي. قولوا كيلو. بس. حط كيلو. خلص قولوا هيك. عبي له ودي له. عبي له ودي له. زود كيلو. وزود كيلو. توم منيح. تومي منيح. إيه، ما شاء الله موسيقى. ايه لكم بعطيك شيء كمان عندي على فكرة هن هون، هون، هون. شوي. شو رايك نهدي تحتهم؟ ايه والله. هدي تحتهم. هدي تحتهم. هدو تحتهم، هدو تحتهم. هدي تحت الكوسة. مصدومة يا حرام. انا كثير شيء هون. شو بك؟ انا هون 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 كله انا. انا حرقت ايدي، شو اسمه المسكه. صار لها شيء المسكه؟ ما في حقي. سلامتك. الله يسلمك. سلامتك سلام. والله هيك يعني مشان نحرك الجو، مسكين. مشان نحرك الجو انا بس. حرك حرك. ايوه ايوه. يعني كلياتنا جعنا. الله الشيش برك. مشان مو مشان شيء يعني، مشان انه يعني نضحك بس. كانه هذا حاجته. هو هيك. لا نوصل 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 نوصل. يلا صرنا نفوت ببعض نحن. ها خليني اطلع بس هيك شمر ها. الله شوف الصحون. تمام، شايفين الصحون هون، الكبه النية والرز. هذا الرز بده تسخين. ما غسلتوهم هدول؟ لا مو مغسولين، مو مغسولين. لك الغبرة فيهم، عليهم غبرة، عليهم هذا مو غبرة. بس مو مغسولين، شو اسمه؟ مو مغسولين هدول، مو مغسولين. شوفوا هون الطاولة كيف تجهزت وترتبت. يا سلام. 1 2 3 4 5 6 7. بدنا صحون زيادة إذا في، لو سمحتوا، لو سمحتوا. معلش في لسه أولاده ولا بالأول يعني صحون صغيرة، صحون صغيرة. لا قصدي صغار، بحس الملف. با با تا با تا ما شو؟ ما في غير ابنه ممكن انه okay ياكل لحاله بس. في صحون زيادة؟ هاتي معلش، إذا في صحون زيادة معلش. إيه. وزبدية حتى مني. شو اسمه؟ وطلعوا العصاير؟ طلعوا العصاير؟ لا شوي ثاني خليها. ايه طب اعطونا معالق شوي ثانية، شوي ثانية. ومي، مي وين مي؟ لك لا تعمل لي ستريس. مي مي وين المي؟ طب الطاولة هيك بدون مي؟ الطاولة هيك بدون مي؟ ايوه شاطرة. ها؟ مي وين المي؟ مي مي تمر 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 تمر، هاتوا تمر تمر. كان طلعوا بعضهم التنتين. لا لازم وياه. وين التمر؟ وين التمر؟ لازم نحط شغل على الزيت. يلا شغلوا شغلوا على الزيت. شغل على الزيت. شغلوا، انا ما في غير ماسك محرمة، الله يسامحكم. لا لا لازم تبل السلطة. لا يعني مشان ما تقعدوا تنسوا سمبوسك والسلطة. يلا تلت ساعة بقيان. يلا الزيت. حمي حمي الزيت. وين التمر؟ هذا التمر، هي التمر، هي التمر. وين الهي؟ وين الهداك؟ هداك. عن هداك. مين هداك؟ مين هداك؟ بالضبط. اسراء. يلا يا اسراء. والله كثير على الزيت. خليه مع راحته. اي زيت؟ ايه على هادية. الزيت شو عليه؟ الوقت شو لا مو بكير على فكرة. 9 بيان 6:55، بيان 25 دقيقة. خليه على نار هادية احمد. على نار هادية احمد زيت. الساعة 5. 5 5 5 5 5 5. شوفي. الساعة 6:55. 6:55. أنا لا، أنا طفيت، أنا والله طفيت يا جماعة الخير والله. ويلي ويلي. الهليلي يا سلام الزيت. شفتوا شوي زيت. إسراء يلا أختي يلا. أنا عم جيب لي لك هذا. هذا إيه هذا. حط لي إياه هون. حطي لها هون. احذري شو شو؟ عندي أجر كثير لإله. شغله. هاتي. ها شغلي لي هذا قوي. إيه بس على نار هذا. على نار هادي. بسم الله. غاز الأرض يا جماعة الخير. والله أريح لك هون، خليها هون. لأنه خلص ما عندنا شغل فيها هاي. على نار هادية. يلا هي نار هادي، تعالي. كثير نار هادية. نوصل ونوصل. نار هادي. ها هي نار هادية. يلا جواز. بس هيك. ما في كمان شوي. انيس من هيك ما في. لا اسراء بدك تحط الطنجرة؟ هون هون هون. ايوه ايوه. لا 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 لا. انت متأكدة هذا الغاز بيحمل؟ بيحمل. بيحمل طبعا بيحمل. اي لمسة خفيفة رح يطيح الطنجرة، اي شيء كذا هذاك رح يطيح هذاك. هذاك من اللي هو اللي لازم. والله والله انه الطنجرة اكبر من الغاز يا جماعة، شوفوا ما شاء الله. تساوي الكبة. اهم شيء تشوف انه هي ايه صح. بعدين ايه بالضبط. احذري شو، حطيها نار هادية هون. وين الزيت؟ وين الليمون؟ وين العصير هذا شو اسمه هذاك؟ هي ها اجوا اجوا اجوا. يا سلام. يلا يا اسراء. ليك جبتي. ايه حطها بجيبتها. ايه اجوا. ايه اجوا. يمكن يمكن لا ما بعرف. يمكن يجي مطر. يمكن يجي مطر. يمكن يجي مطر. يجي مطر. والله يجي مطر. لا لا ما بدي اقول الانترفون. ما بعرف. إلك. صح صح. يلا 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 عجلي عجلي. حركي ايدك. حرك ايدي. ايه والله عم حرك ايدي. يلا يا رنيم. نعم. حكي هلا رجليك. هم حيضلوا يناموا ويقول يلا يلا. راسي صار يوجعني. لانه بس لانه راسي صار يوجعني، راسي انا. يعني. قد الساعة صار؟ صارت الساعة 6 5 5 56. عم يصير معه 5:56. وعندنا زيت زيتون؟ بلا. بدي عبولي عبولي هون زيت زيتون. لك في هذا الرز لسه ما سخناه. هلا بده دقيقتين. في الفتوش. وين زيت الزيتون؟ هو يكون هون الله. عندك. طلع دبس رمان حبيبي حبابة. شو؟ دبس رمان. نحط عليهم كلهم دبس رمان؟ ايه عن جد، لانه كلهم طيبين أنا دبس الكل بحب رمان. الدبس رمان. ايه لا تخليهم ساده. عن جد الغالي كله اكل بالصحن. ايه صح. مو؟ اسراء ان شاء الله. ما حدا بيستوعبني انا. هي انا بتعرفي يمكن عم بلش انسى انه الطنجره وراي. لا لا. مشان الله لا. الا هي الا هي. لا وقفي وقفي وراها، وقفي وراها، وقفي وراها. لا لا شوي. بدنا نروح. الحاجز. يعني بنقلب. دقيقة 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 هاتي الغاز لهون. دقيقة دقيقة ما أنسى. لا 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 لا. صوته مستفز مو؟ يعني بنقلب لورا. هذا بأي جاطك تحطيه؟ هاد ما بعرف هلا نشوف. هلا مثل ما هو بنحطه بال بشو بدك تحطي الكوسة محشي؟ إذا محشي بهدول الاثنين. إيه خلص يلا حطي. محشي بجاطين، السلطة السلطة بالجاط نفسها. نفس الجاط. ولا يمكن هي ارجع بالبيركس نفسه. الشش. اعطينا لك دبس رمان، اعطينا اعطينا دبس رمان. ها شوف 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 شوف. ليش اسراء؟ بدي اعمل هيك. يا سلام يا عمار لا. شو؟ لا. شو؟ ليش عم تخبص؟ شو ما عم خبص، عم حط دبس ما رمان. ما تلعب، مو هيك الشغل. تحط زيت زيتون ونعناع. نعناع نعناع. ليه؟ صح. وين؟ هون؟ اعطوها بحرمة. اعطوني مهرمة. اي معلمة. ما هيك عملت، ليش عم تخبص؟ شباك شباك شباك. لا، بفلت عليك لا بفلت عليكي. بس قلي ليش عم يخبص؟ ليكي هيك خليتيني اوصل دول. خلص راعوا مشاعر شوي، راعوا مشاعر خبصت شوي. ولا ما خبصت؟ خبصت. عم تخبص هيك ما أنت. خبصت عادي، بس امسحي لي ايدي هون شوي. شلون عم تمسح لي بايدي كلها كبانيه؟ هذا اساس التخبيص، اللي يتدخل شيء ما بيعنيه. ما عم اتدخل شيء ما بيعنيني، لا بيعنيني. شو عم حط دبس رمان؟ شو يعني؟ لا بيعنيني، يعني شو عم حط دبس رمان؟ يعني انت أنا؟ هلا وين حطيت دبس هون رمان؟ على بالنعناع. بدك تشوف الصحن مزوزق مرتب، يعني شو هذا؟ خلص عادي كليها هاي. والله وانا صايمه. انا حطيها على جنب يعني مشان تمشي كلمة. ما بعرف يعني. يلا يلا اختي يلا مشيها هلا. هي صاروا ثلاثة، هو الرابع. هي رنين فاتت جوا البراد نامي. عادي الاختراعات لسه بدك تشوف اغلى من هيك. ايه خليهم مع بعض مكلبشين كلبشة. يلا بقى يعني ثلث ساعة. على فكرة طلعوا أربع صحون على القد. على القد. ممتاز. على القد القد القد. أكثر. هي طلعت. السلام عليكم. عليكم السلام. هاي هاي تعالي. طلعتي؟ يا سلام. ايه لك شو عمل ليكي؟ النعناع دبلت شوية يعني ما يا خلاص يلا مشيها، بس مشيها بس مشيها. مين رح اصلا، مين حياكلها النعناع هي؟ ناكلها بقى. ناكلها. شوفي ما صغيرة طلعت. شو صغيرة. احلى. يلا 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 زيني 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 النعناع. هدول السمبوسة. سكروا باب الحارة يا رجال، سكروا باب الحارة يا رجال. اسراء الزيت حميها اسراء. في ثاني عادي عادي فرجيني لو حاطينها على نار هادية كمان. خلوه شوي النار. يعني انا شكلي جعت بزيادة. وين العصير؟ وين الزيت الزيتون؟ اوعى تفتحي هي، اوعى اسراء، اوعى. يا الله يسامحكم، مين حط هي بالفريزر؟ طلعوا طلعوا. هي مين حطها بالفريزر هاي؟ هاي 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 الأخيرة ما بدنا. هاي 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 هلا طالع شو اسمه الازاز. وينها؟ خليها هاي آخر شيء. انت حطيتيها هاي بالفريزر صح؟ لك ايه ما بدي اياها. خليها بالبراد بس من تحت. هي عملت تشكيله نسيت. ايه هاتي هي. تعال تعال. شو؟ ها هاي خليها هيك على جنب. يعني وين الجلاب؟ أنا جلاب. وين هذا شو اسمه اللي سويته امي كمان؟ ها؟ شايف شلون انت يا خبصت؟ سلام يا شايف سلام. شلون خبصت؟ يا اختي يلا مشيها. تعال شو بتحكي؟ ايه ما شاء كترنا الله. زيت زيتون ليه؟ لأنه بتغب يعني بتشرب. هدول صغار، حتى النعناعية صغيرة. نعناعية. هلا بنحط مثلا نعناعية. نعناع. الزيت على النار يا جماعة الخير. ايه ايه nice nice. الشيش برك صار استوى. طمنت على الشيش برك؟ شيش برك، شيش برك طفوا تحته. مين بيعرف يزين الطاولة؟ يا هلا رح نصور. رنين. بس هات التمرات هاتوا. وينه؟ هات نحط صحنين تمر. لا لا خلاص خليهم مثل ما هن بال box صغير حلو كثير والله. سكر هيك اقول لك بس. ها خير لا هاتي. لا لا بديك الطحن. مين بيعرف يزين الطاولة؟ هلا رح نزين. بدنا طاولة حدا يزينها. مين؟ انت بتعرفي تزيني طاولة؟ لا بعرف بعرف بعرف. بس مشان الله كتري دبس رمان اختي، شو حاطه لمسه انت يعني؟ هلا كمان مشان ما تغطي، مشان ما يغطي بس اوعى اوعى الطنجرة وراكي، اوعى الطنجرة منيحة وراكي. ها شو صار هون؟ شو هي هيك؟ الزيت حمي يا جماعة. لا لا على النار حتعمل مثل امبارح. اتركه. لا. اتركه، ما تقرب، لا تخبص. طيب طفي طفي تحت الشيش برا. لا خليها لسه. طيب تعالي حطي الرز، تعالي يلا يلا تعالي تعالي يلا يلا تعالي يلا. لا خلص، شو حطي. رايكم نسكب المحاشي؟ ايه يلا اسكبي المحاشي، تعالي اسكبي المحاشي، تعالي يلا اسكبي المحاشي، يلا بسم الله اسكبي لنا. بعدلي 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 بعدلي، بسم الله. يا سلام الله، شوفوا شوفوا شوفوا.